باع وجهه. اخ، عندك حب مال راس؟ بلا زحمة يعني. يلا طلاب، نسجل حضور. الذي اسمه يقول نعم. هديوة، سهيوة، شاملغ، قبق، جويسم، حميد، عبد الله، صالح، حديدة. سمعت اسمك انت؟ لا والله، سمعت اسمك هيو. صفنا مولك للمطي، دا اقول لك سمعت اسمك لو لا؟ لا والله ما سمعت اسمي. بعد لا تعيط علي هيك. ست، شبيش تلبقين لبقى على كيفك؟ نشب جويسم، من انطيك الاذن ساعتها قوم احكي. بعد لا تباوع علي وتحكي بقلبك. لك بابا، انت ما تجوز من المشاكل؟ مخبز مال المشاكل انت؟ السلام عليكم. ما تردش بيك؟ سلام بفلوس؟ دنطيني مجال احكي، انقبر لفك. احترم نفسك ولا تغلط. خوش. هاي ليش هيك وجهك مشجر؟ تصنفين حضرة جنابك مو؟ هسه اذا سوقك براجدي وزقك بالحايط. احد يقول لي ليش؟ بيت الحفافة، بيت الحفافة. انت هنا وصل لي ساعة ادور عليك. شلونك يمه؟ هلا بيك حجية، الحمد لله بخير. انت شلونك؟ تدور على الحفافة؟ هناك صايرة. اي صدقت، مو انا زوج حتى تقشمريني. هاي الحفافة هياتها. اقول لك انت مو جبار ابن ابو المولدة؟ اي حجية. شلونك يمه؟ وصملت صمك. اسفة ماماتي، بس عندي شغل هواي. لا يمه عادي، بعد شفصتيها. يلا يمه تقبلها مني، انا امك. لو تحس نعال بحلقك ما تحكي. احكي لي بنيتي، حميد وين كان بنص الليل؟ كان واقف ينتظر الحلة مال المساي. كذابة والله يمه، صح كنت واقف بس قلت اسلم عليهن لان السلام لله. شلونك؟ اقدر افوت؟ ايه شلونك، اخبارك؟ بخير. وش بيك عصبي؟ مو زين اسال عليك؟ ترى الدنيا ما تسوى. وسم وزقنبوت شلون يقرط براسي عبالك هاي شي. النوباني سادس وباكر عندي امتحان. صدق الله باع الحتيت ليش فدوة لهالطول، عيع شقد حلوة. فضيها عاد تصنعين صاروخ. يلا عاد مو متت. محجوز يابه، اشطحوا انقلعوا. اخ شو تسوي هنا ولك؟ بس لا كنت تتباوع علي. لا والله طالع مظاهرات يم الحمام، بلكي يعينون بريج. شو اسوي يعني غير اطب اسبح بالحمام؟ يا شباب انتوا ليش جايبين ويانا نفسيات بالسفرة؟ شكش بيج. شبيك تباوع؟ شبيها عورة مثلا؟ شفايت لك عورة، اعور من العورة. ها سعدية ما استوى الكباب؟ شو مسوية باكر خو ما باكر؟ شرشف شبيك تباوع؟ من باوع بعينك عد تعال احكي.